اجرينا هاي الفحوص الخط الاول الخط الثاني. واحده من ثمرات اكو مس اندرستاندينج. اكو واحده من الدراسات يقول عندنا 35% بوفاينتي. احنا طلعت لنا لوحه لوحات. هاي واحده من فوائد. لحد 2015 انت ارقامك مال ام دي ار كانت المنظمه تحسب لك اياها وغصبا عنك ترفض. واذا عندك انت سؤال اكثر من 3 اسابيع ومصاحب الى قد يخرج دم او قد ما يخرج دم بالسؤال هذا، وتحس روحك انه هزيل، وتحس روحك عدم شهية الاكل، فهذا كلها بعض ارتفاع درجات حرارة خفيف بالليل أكثر من النهار. كل هذه العلامات أنت لازم تراجع أقرب مركز صحي حتى نحيلك لأقرب مركز تدرون. احنا الحمد لله عندنا الآن في كل القطاعات اللي هم 10 قطاعات عندي في البصرة 10. احنا 10 قطاعات في كل أطراف. نعم. يعني الأطراف 8. اي أطراف عندي 8 وبالسنتر 2.